السلام عليكم ورحمة الله. تعليم رسم المناظر الطبيعية خطوة بخطوة بألوان الأكريليك والفرشاة. الدرس 434. تلوين السماء باللون الأزرق والبنفسجي. شوفوا درجة اللون وشوفوا المساحة اللي غادي ندير الطلاء فيها، يعني غادي ندير اللون حتى وسط اللوحة، يعني في مستوى وسط اللوحة باش نلون السماء كيف ما شفتوا. لاحظوا الفرشاة، بنفس الفرشاة غنبدا نرسم في خلفية ديال بعض التلال والجبال اللي غتكون في خلفية هذا المنظر. وشوفوا اللون كي داير، درت اللون البنفسجي والاسود والاحمر والاصفر اوكر، وضفت ليه حتى الاخضر، وغادي نبدا اللون في التركيبه، يعني نضيف لون ونقص لون على حساب الاختلاف اللوني او التنوع اللوني اللي كاين في هذه المساحه. المهم نعتبروا هاد التلال اللي غادي نرسم هي خط الافق، ولكن غتكون خلفيه لهذا المنظر. نحاول ننوع من هذا اللون، يعني نقوي اللون البني ونضيف اللون اوكر اصفر اوكر وندخل اللون اخضر وما يبانش لون موحد. ثم غادي نحدو بخط لتحت باش ندير طريق. شوفوا العمليه ديال التخطيط بالفرشاة، بنفس الفرشاة غندير اللون الاسود نضيفو على نفس التركيبه، والاخضر نحاول نديرو من التحت باش يعطي ظلال، نبع من التحت ظلال وتبين تدرج لوني ديال غابه وطريق. شتو العمليه سهله بسيطه. المساحه اللي بقات بدون لون غنحاول نوزع فيها لون خفيف من نفس هاد العائله ديال اللون. لاحظوا هنا البني كيفاش غنوزعو على الجهه اليمنى، بني واسود بطبيعه الحال. شوفوا التدرج اللوني كيفاش داير. ثم نعاود نكرر اللون من التحت باش نقوي لون الظل، ونوزع الان مره اخرى لون قوي كيف ما قلت لكم. نحاول نوزعو لتحت باش يبان تدرج لوني وتبان هاد المساحه كلها مظلمه. نفس الدرجه ديال اللون غنخففها بالابيض ونضيف عليها شيئا من الاصفر والبنفسجي ونوزعها باش ندير فراش اخر لطريق غتكون هنا. طريق هي اللي غتحدد لي المعالم ديال الابعاد. ولا لاحظتوا هنا راه ما استعملتش قلم الرصاص بتاتا، الفرشاة والالوان. كيف ما كنقول احبابي دائما، هناك بعض المناظر خاصني نخططها بالقلم الرصاص او بالصباغه، وهناك مناظر لا تحتاج الى تخطيط. غنبدا نعطي في اضاءه من الفوق، اضاءه باللون احمر واللون اصفر اوكر واللون الابيض وحتى اللون الاسود شيئا ما. لاحظوا كيفاش كنوزع الاضاءه الاولى، هذه الدرجه الاولى ديال الاضاءه غنوزعها باش نبين اشجار في هذا اللون. لاحظوا التوزيع ديال اللون، ونبدل درجه اللون من حين الى اخر ومن زاويه الى اخرى. وشوفوا المساحه اللي وزعت فيها الاضاءه بقى لتحت دائما عندي في الظل كيف ما شفتوا، لانني باغي هذه المساحه تكون كلها مظلمه. غادي نخفف اللون باضافه الاصفر والابيض ونوزع اضاءه اخرى، درجه اخرى من الحشائش. لاحظوا الفرشاة الانجولو باش نبين حشائش وبعض المروج في هذه المساحات، دائما من نفس طبقة اللون اللي هي البني والبرتقالي والاصفر. شوفوا الضربات كنحاول ننوعها ونبدلها ونوزعها في اماكن فقط. الوسط كيف ما كتشوفوا غادي ندير بعض الضربات او شظايا ديال الضربات فقط، لان هذا الوسط غادا تملا بالاشجار والجوانب غادا تبقى تبان كخلفيه. بطبيعه الحال هذا المنظر اللي درتو كخلفيه ما غيبقاش يبان كله، غيتغطى باشجار. ضفت اللون البني مره اخرى اللي قويت فيه الاسود، اسود واحمر وبنفسجي، عطاني هذه الدرجه كيف ما شفتوا. وندير هنا سياج غادي يكون كنهيئ الوان الظل باش من بعد سهل عليا عمليه توزيع الاضاءه. وشوفوا عمليه توزيع الظل ودرجه اللون والكيفيه ديال احترام الابعاد. هنا
درت خطوط العرض والطول مع نقطة التلاشي، جبتها من نقطة التلاشي هي فين كندير دابا اللون. نقطة التلاشي نقدر نعتبرها وسط اللوحة بالضبط باش تعطيني هاد الخطوط المتوازية وهاد الخط العريض اللي درت بمثابة سياج. غنعاود نمشي للطريق الآن، غندير اللون الأصفر أوكر والتركيبة اللي درت في الخلفية مع اللون أصفر أوكر من الجوانب باش نبين بعض الحشائش وظلال، ثم نوزعها على الجهة اليسرى كذلك. شوفوا طريقة التضليل كيفاش غنبدا نوزع في الظل ومن بعد نوزع الإضاءة ديالي بكل سهولة. نفس اللون كنضيف عليه الأبيض والأصفر وكنبدا نوزعه الآن طبقة أخرى. شوفوا عملية توزيع الإضاءة بسهولة وبساطة، ونملأ هاد المساحة اللي بقات فارغة باش نبين الطريق. الآن مني بينت اللون راه بدات كتضح لكم المعالم ديال المنظر اللي جاي، وكل شيء هادشي بدون تخطيط كما قلت. غادي نوزع على الحدود ديال اللون اللي درت الأول باش نعطي إضاءة. وعلاش كندير أنا الفراش الأول؟ لأن الفراش الأول كيهيئ لي الأرضية باش تستقبل الألوان الأخرى وتنعكس عليها، بالتالي كنحصل على انعكاس خفي في الألوان كيعطيني واقعية أكثر في المنظر الطبيعي. كندير اللون البني اللي خففته بالأحمر والأبيض، ونبدا ندير بعض الموتيف، بعض التحديدات غتبين لنا ظلال وحصى وأحجار صغيرة غادا تبان، وبعض الحشائش النباتات يعني اللي غادا تبين لنا هنا معالم الطريق. شوفوا مني غنوزع هاد الضربات اللي عبارة على خطوط وخربشات حددت لنا النوعية ديال الطريق اللي درنا، ثم نفس الخربشات غادي نديرها على الخلفية اللي درت في الأول ديال تلال المعشوشبة اللي كيف ما تشوفوا حشائش جافة غتبان كخلفية لمنظر جاي فيه أشجار وبيت وطريق. ولاحظوا الآن اللون الأخضر والأسود غنبدا نوزعه في لون السماء، غادي يملأ لي المساحة ديال الأفق كلها باستثناء الجهة اليمنى. وغتشوفوا كيفاش غنوزع اللون الأخضر كيفاش غيترجم المنظر بهاد الضربات. اللون الأخضر الآن راه خفيف، درت اللون الأسود مع الأخضر وضفت ليه الأصفر وشيء من الأبيض. الجهة اليمنى درت اللون أسود وأخضر. شوفوا كيفاش اللون يبان مختلف، لأنني دائما كنحاول نلعب بالألوان، كنضيف الأسود ونضيف الأخضر ونقص باش نبدل درجة اللون، وهكذا دائما حاولوا تفهموا هذه المسألة ديال تغيير اللون من زاوية إلى زاوية في المنظر الطبيعي، لأن هذا التنوع اللوني راه هو اللي كيخلق لي انعكاسات ديال المنظر الطبيعي، الانعكاسات الضوئية اللي كتكون في المناظر الطبيعية. شوفوا التوزيع الآن غنضيف اللون الأسود على الأخضر بقوة، وشوفوا طريقة ديال التوزيع، وشوفوا الفرشات اللي كنوزع بها، فرشات الأنجولو، والزوايا اللي غنوزع فيهم اللون الفوق وجيت باللون من التحت. الآن غندير لون كيف ما قلت أسود وأخضر قوي، لأن هنا هاد الجهة غتكون مظلمة أكثر وغتعطيني واحد الدرجة ديال الظل محتاج ليها في هاد الزاوية بالضبط. لأن لا شفتوا معايا المنظر الأشجار البعيدة بطبيعة الحال غيكون منعكس عليها الإضاءة، القريبة راه غتكون مظلمة بطبيعة الحال، وهذا ما تقتضيه القوانين ديال توزيع الظل والضوء. وهذا غير لون الظل، لأنني غنوزع من بعد الألوان ديال الضوء، ولكن نهيئ لون الظل بالدرجة اللي استحق في المنظر. الآن غنبدا ندير في جذوع ديال الأشجار باللون أسود وبني، ضفت الأسود والأحمر والبنفسجي في الأشجار البعيدة باش ندير غابة هنا. ولاحظوا كيفاش كنجر بفرشاة لسان الطير وكندير خطوط متوازية، لاحظوا خفيفة باش تبين لي على الجهة اليسرى السياج وعلى الجهة اليمنى كتبان غابة وفيها الجذوع ديال الأشجار كثيرة. الآن غادي نجيب فرشاة المروحة ونجيب اللون البني اللي خففته، ضفت ليه الأحمر
والابيض، وغنبدا ندير في التحديدات ديال اللون اضاءه منعكس على هذا السياج. هذا سياج غنعتبره سياج من قصب كيكون في البوادي وكيكون في الطرق. ثم غنبدا نعطي الاضاءه للون البني باضافه الابيض والاصفر اوكرا على نفس اللون اللي هو بني. بطبيعه الحال دائما كنستخرج الوان الاضاءه من الوان الظل الاولى باش يبان اللون منسجم وتعطي الالوان انسجام قوي. لاحظوا دابا مني درت هاد الضربات كيفاش بانت الان، يعني التركيبه ديال الالوان اللي كاينين في اعواد الغابه وجذوع الغابه. الان اللون الابيض والاصفر نوزعو كذلك بخطوط عريضه متوازيه، ونبدا رسم في الجذوع ديال هاد الاشجار اللي في مقدمه الصوره باللون البني مره اخرى. واللون البني راه حتى هو كنخففو رغم انه قوي. لاحظوا الان كيفاش ضفت الاسود الاحمر باش نبدا بانعكاسات ضوئيه منذ تنشئه الوان الظل. لاحظوا ندير جذوع هنا، نحاول نركب الجذوع بالوان قويه فيها الاسود والاحمر، وبالوان خفيفه فيها الاسود والاحمر والابيض بطبيعه الحال. وحتى الاصفر راه كنضيفو غير ما كيبانش لان لون الاسود قوي كيجر كياكل الالوان ان صح التعبير. لاحظوا التوزيع الان ديال هاد الشجره ديال الجذوع ديال الشجره من بعد هادشي كله غيبان، والتركيبه ديال الوان الظل كلها غتبان بمجرد ما نبدا نوزع في لون الضوء. الان غنرسم البيت، لاحظوا بدون تخطيط بالفرشاة فقط. يقتضي مني المنظر احيانا انني نستعمل الفرشاة بدون تخطيط كهذا المنظر اللي كتشوفوا الان. غنوزع اللون اصفر اوكر مع اسود واخضر، لاحظوا ابيض وابيض باش تبان هاد الدرجه ديال اللون. غنوزعها على الجدار. الفوق درت اللون بني مع لون اسود قوي كيف ما شفتوا، ونخلي البيت حتى تنشف الوانه عاد باش نجي ليه. وهاد المساله حتى هي ننبه لها لانني كيسولوني على احبابي بزاف. اللون احيانا كنخليه تينشف ونرجع ليه ونبدا نوزع في اللون الاخضر الان في الاشجار. اللون اخضر درجه يعني قويه شيئا ما مخففوش، دايروا اخضر طبيعي. ثم غادي نخففوا الان باللون اصفر الحامضي ونديروا كاضاءه من الفوق بفرشاه المروحه. غنبدا نوزع هاد الاضاءه. لاحظوا التوزيعه ديال الاضاءه كيفاش غادي دير الفارق في هذا المنظر الطبيعي الرائع اللي كيف ما كتشوفوا. نوزعوا كذلك داخل هاد الالوان الخضراء. ندخل في الجذوع من الداخل وندير اوراق نبدا نوزعها يعني متوازيه، نفس الضربات ونفس الشكل ديال الضربات. نضيف اللون البرتقالي على الاخضر ونوزعه كذلك لان هناك تنوع في اوراق هذه الاشجار. واقول دائما حينما يكون التنوع اللوني كتكون المناظر الطبيعيه رائعه كيف ما كتشوفوا، رغم ان الالوان كتكون مظلمه. وهذا نموذج من هاد المناظر اللي كتشوفوا فيها بهذه القوه ديال اللون وبالتنوع اللوني. اللون الاخضر بطبيعه الحال كنوزع الاخضر يعني اخضر قوي، ثم الان اخضر خفيف باضافه اللون الاصفر. ودائما اقول بان الاضاءه كتجي على جهه وكنخلي الجهه الاخرى مظلمه باش يبقى داك التوازن والانسجام بين الوان الظل والضوء. نزيد نوزع الالوان مره اخرى فوق البيت باش نبين واحد الكثافه اللونيه، كثافه ديال الاشجار. شوفوا درجه اللون وشوفوا طريقه توزيع الفرشاة للون. بطبيعه الحال راني دائما كنخفف نضيف اضافات للون، ماشي ضروري نستعمل لون واحد. لاحظوا على حساب الزوايا ديال المنظر وعلى حساب الانعكاسات الضوئيه. الان ضفت الرمادي والازرق والاخضر على نفس الالوان، عطاني هاد الدرجه. ونضيف الابيض مره اخرى باش نعطي اضاءه لهاد الدرجه. لاحظوا غنضيف الابيض باش ندير انعكاسات ضوئيه خفيفه في نفس الزاويه. لاحظوا ثم نجي للجذوع ديال الاشجار اللي في مقدمه الصوره ونبدا نعطيها في اضاءه.
الا قلنا بان الالوان ديال الاضاءه راه من نفس عائله الالوان، كنديروا هذه العمليه. لاحظوا لون بني اللي خديته من اللون البني الاول، الاسود والاحمر، عطيته الابيض ودرته كتوزيعه هنا. لاحظوا عطاني الاضاءه بسرعه، ما نزيدش نفكر كيفاش نجيب لون اخر، راه من نفس عائله اللون اللي كندير ديال الظل. دائما كنشأ لون لوحده وكينسجم انسجام قوي. بفرشاة المروحة غنبدا نوزع الآن في اللون أبيض وأصفر، غيعطيني الإضاءة الأخيرة بدون تعمق في درجات الألوان. وهذا رحمة بالمبتدئين اللي كيلقاو صعوبة في كثرة يعني تدرج اللوني في المنظر الطبيعي، وباش نسهل حتى عملية الرسم على أحباب المبتدئين. لاحظوا فرشاة المروحة في توزيع الجذوع على الأشجار، دقيقة فرشاة المروحة في التحديد. لاحظوا اللون والألوان. غنمشي للجهة اليمنى في خلفية هذا التلال ونوزع بعض الضربات، ثم نمشي مرة أخرى للسياج بفرشاة المروحة باش ندير إضاءة وندير بعض الحشائش باللون أصفر وأبيض وبني. لاحظوا كيفاش غنبدا نوزع بفرشاة المروحة. وهنا في هذه المساحة غادي نخدم يعني بقوة وبكثرة باش نعطي تعدد لوني غنحصل به على انعكاس ضوئي للون البني، انعكاس ضوئي للون الأصفر في الأشجار واللون الأخضر كذلك، ثم ندير بني ظل ديال الشجرة أو الأشجار اللي كاينين تما بني بنفس عائلة البني اللي درت الأول، إلا أنني كنقويه أكثر بإضافة الأسود باش ندير عمق لوني تما ويبان الظل قوي. لاحظوا توزيعة ديال الظل كيفاش غنمشي بها على الطريق، راه حتى الطريقة ديال التوزيع خاصني نحترم الأبعاد فيها، رغم أنني ما خططتش الشكل ديال ظل الشجرة لتحت، ولكن غنخدمو بالفرشاة. لاحظوا الخط الأفقي اللي مشى فيه هذا الظل وكيفاش حاولت نلعب بالتحديدات ديال الظل باش ما يكونش هناك اعوجاج وما يكونش الظل في المحل ديالو. نوزع نفس اللون على زوايا البيت والاشجار باش يبان عمق. لاحظوا مني وزعت هذا اللون بان تحت الظل وعمق لوني، عطاني المنظر واحد النظرة اخرى. وشوفوا مقدمة الصورة، هاد الالوان اللي درتها في الاول ونشفات كيفاش بين الطريق، بان واحد الظل تما واللون البني. الان غندير اللون البنفسجي والازرق والاسود، غنوزعو من جوانب هذا الظل. ولاحظوا كذلك بدوره كيفاش غيعطي لهذا الظل قوة وانعكاس ضوئي بين واضح للاشجار لتحت باضافة هذا اللون، لانني الا خليت اللون اسود بوحده ما غاديش يبان، غيبان اللون اسود ميت. لذلك اللون الاسود ما نستعملوش لوحده. هذه هي التصحيح ديال الغلط اللي واقعين فيه بعض الاخوه، كي يقولوا ما نستعملوش اللون الاسود. لا بالعكس، نستعمل اللون الاسود ولكن مع الالوان اللي في المنظر باش يعطينا القوه، لان اللون الاسود قوي جدا وكيخلق لنا الظلال اللي ما يخلقاش لنا لون اخر. غنوزع اللون البني في الجوانب على الجهه اليمنى والجهه اليسرى باش نحدد كذلك بعض الظلال والتحديدات. لاحظوا بعض الاحجار وظلال منعكسه ديال الاشجار في الارضيه بفرشاة المروحه كيف ما كتشوفوا. نحاول نوزع الان الاصفر والاخضر والابيض، غنوزعه في البيت باش نبين الانعكاس الضوئي ويبان لون الجدار في المنظر الطبيعي. على الجهه اليمنى غنضيف اللون البني او الاحمر مع الاسود. ولاحظوا الاختلاف اللوني رغم انني ضفت الابيض كيفاش بين على الجهه اليسرى وكيفاش بين على الجهه اليمنى. وزعتها بالفرشاة ونمشي لجهه اخرى حتى تنشف الالوان. غنمشي للقرميد، غندير لون، لاحظوا اللون لون خليط من الاصفر والاحمر والابيض، غنديرو كقرميد من الفوق. ولاحظوا الضربات بالفرشاة، نقط وبعض الخطوط والخربشات اللي غادا تبين ليا الموتيف ديال القرميد. كنحاول نحط الفرشاة فقط، نهز اللون ونحطوه بنقاط ضربات وخربشات وبعد الزيكزاك بالفرشاة باش تخلق ليا هذا الموتيف.
ثم نحدد القرميد على الجوانب باش يبقى دقيق ونعطيه الظل من التحت. ثم غتشوفوا العمليه ديال توزيع الظل في هذا البيت باللون البني مره اخرى. لاحظوا كنديروا كخط لون بني دائما حاضر في هذا المنظر، لان المنظر قوي بالوان الظل، وهذه الالوان اللي درتها مضيئه غتزين وتعطيه قوه اكثر، لان المنظر هكذا، المنظر بهذه القوه اللونيه وبهذه الكثافه ديال اللون الظل كيبان جميل ورائع. غنبدا الرسم الان في النوافذ والابواب دائما باللون البني، وبطبيعه الحال راه حتى اللون البني بعض المرات كنغيره باضافه الاحمر اكثر او الاسود اكثر على حساب الظل والضوء اللي كاين. هنا ضفت اللون الاسود بقوه، شوفوا كيفاش كتبان الابواب والنوافذ قويه جدا كيف ما كتشوفوا. نحدد القرميد الفوق ونبدا ندير في شي ظلال باللون الرمادي والاخضر والاصفر والبنفسجي على الجوانب بفرشاة الانجولو. دائما ضربات خفيفه غنحدد فيها بعض التحديدات اللي كتكون في الجدار، بعض الاوساخ كيف ما كتشوفوا بلون رمادي واخضر واصفر وابيض بطبيعه الحال، لان الرمادي من الابيض والاسود. ونبدا ندير في شي جذوع هنا على الجوانب ديال السياج اللي درت في الاول باش نحدد بان السياج راه واضح في المنظر. نضيف ليه هاد الجذوع ونحدد بعض الظلال ديال الاشجار في البيت وبعد الاضاءه اللي كاينه في الضوء او في الظل ديال الشجره عفوا باللون البني. غنبدا نحدد في اضاءه هنا بلون البني. لاحظوا اللون البني خفيف اخف من اللون البني الاول، وهذا اللون راه كيعطيني تحديدات لما تبقى من الالوان اللي بجانب هاد الاشجار. لاحظوا نحاول دائما نوزع الالوان ديال الظل بقوه باش مني غنحط الوان الضوء غتبان قويه جدا. تحديدات على السياج بفرشاة الانجولو. نضيف اضافه ديال انعكاس ضوئي على الجذوع ديال الاشجار بلون بنفسجي وازرق واسود. الاضاءه باللون ابيض واخضر وازرق على الجوانب ديال الطريق باش نحدد الطريق. درتها بالسكين ضربات فقط، ما غاديش ندير كاع الجهه ديال الطريق باش نحدد بعض التحديدات في الطريق. لاحظوا الان الضربات كيفاش عطات لي المنظر قوه، بل المنظر واقعي اكثر بهاد الضربات الخفيفه. بالسكين نحاول ندير جذوع ونعطي اضاءه في البيت دائما باللون ابيض مع الوان اخرى اللي غتكون من نفس العائله ديال الالوان ديال الاضاءه. لاحظوا اللون ابيض مع اصفر، اللون ابيض مع بني، اللون ابيض مع اخضر وهكذا. ثم غندير طريق امام هذا البيت بعد ما نكون درت الاضاءه من الجوانب ونحدد هذا الطريق اللي غيبان تحت البيت. لاحظوا باللون ابيض واصفر بجره واحده غيبين لي الموتيف تما، ونعطي اضاءه اخرى وتحديدات اضاءه في الجوانب ديال الاشجار بنفس العائله ديال اللون، يعني ابيض واحمر واصفر. شوفوا اللون كيفاش داير، عطى موتيف ديال اضاءه وانعكاس ضوئي خفيف على هاد الرمال والاتربه اللي كاينه في الطريق بضربات خفيفه. ولاحظوا العمليه ديال توزيع هاد الضربات. وبهكذا نكون انهيت المنظر الطبيعي ديالي الرائع. نتمنى من الله يكون عجبكم هذا المنظر وتكونوا خديتوا نبذه على طريقه رسم المناظر الطبيعيه بدون تخطيط. هذه نبذه، نتمنى من الله تكونوا استفدتوا من بعض التقنيات وخديتوا المفيد الجديد. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناه للذين لم يشتركوا بعد، والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم، وما تنسوش حتى اللايك حتى هي. تحياتي الخالصه لكل احبابي، اخوكم مصدق بشعيب. السلام عليكم.